العسرة، وينسى الناس أن يلجأوا إلى ربهم. ينسى الناس أن الذي يجعل علاقة مع الله هو الذي سيفوز في النهاية، لأن الله هو الفعال لما يريد. الله هو الذي يحرك الكون. فيا أيها السادة، قبل أن تبحثوا عن علاقات الدنيا ابحثوا عن علاقتكم بربكم. هل بينك وبين الله علاقة؟ هل بمعنى آخر عندك تليفون؟ قصة ذكرتها مرارا أقصها على حضراتكم. يوما من الأيام كنت في عمل ورجعت مع سائق تاكسي في الليل، الساعة 2 ليلا. ركبت معه وإذا بالرجل ينظر إلي قال: شيخ ادعي لي. قلت: الله يكرمك. قال: أنا تعيس، أنا تعيس، التعساء كثر في هذه الأيام. قلت له: خير؟ قال: أنا مالي مبسوط بالحياة. قلت: خير إن شاء الله. قال: تزوجت منذ 17 عاما ما رزقت بالولد. أنا ما عندي بالبيت أولاد يملؤونه بالحياة بالسعادة، ما عندي أولاد، وأشتغل 3 أعمال، ولكني في النتيجة يعني أنا والمصروف، ثم أنا أدخل إلى بيتي ماني سعيد. أنا ماذا أفعل؟ فقلت له وألهمني ربي دون تفكير يعني، قلت له: بابا أنت عندك تليفون؟ قال لي: إيه شيخي عندي تليفون. قلت له: لا، أنت عندك تليفون معه؟ في بينك وبينه تليفون؟ سكت. قلت له: عندك تليفون بينك وبين الله؟ قال: لا شيخي أنا ما عندي تليفون. قلت له: إيه ركب تليفون. قال لي: كيف؟ قلت له: اذهب واكتب طلبا، وضع عليه طوابع. نظر بدهشة أكبر: أنا ساوي طلب لله؟ قلت: نعم. اذهب فصلي اليوم ركعتين توبة إلى الله، وطوابعها أن تبكي حبا وشوقا إلى الله، وقل له: يا أرحم الراحمين اجعل بينك وبينه هاتف تسأله ويجيب، خط مباشر. وتكلمت معه عن صلة القلوب مع الله، عن الفقر الذي نعانيه، فقر الإيمان، ليس فقر الدراهم ولا الليرات ولا الدولارات. كلمته عن الله الذي يتمنى وينتظر أن يعود إليه العباد، كما قال يا داود: لو يعلم المدبرون عني شوقي لهم ولهفتي بانتظارهم لتقطعت أوصالهم شوقا إلي. يا داود، هذه إرادتي بالمدبرين عني، فكيف بالمقبلين علي؟ الله يحب أن تأتي إليه. ثم وصلنا إلى أمام المسجد الذي أخطب فيه. قلت: أنا أخطب في هذا المسجد. ثم نزلت وذهبت إلى داري. 3 أشهر نزلت من خطبة الجمعة، هجم علي واحد يعانقني يسلم علي: يا شيخ أهلا وسهلا. قال لي: ما عرفتني؟ قلت له: لا والله. قال لي: لك أنا تبع التليفون. قلت له: إيه؟ قال لي: والله زوجتي حامل. والله زوجتي حامل 17 عاما، لما اصطلح مع الله أعطاه ربي ما تمنى. قال: يا شيخ أنا أسعد الناس، أنا ركب التليفون، ثم أنا أسعد بهذا اللقاء مع الله مني من الولد الذي انتظرته. أنا أسعد باللقاء مع الله
من الراحة التي ألمسها